اهلا بيكم اشطر طلاب الصف الاول الاعدادي. النهارده هنكمل الجزء الثاني من الدرس الثالث في الوحده الثالثه. الجزء الثاني والجزء الاول موجود على القناه، اللي حابب يشوفه يرجع تاني للقناه ويشوف الجزء الاول. واتكلمنا في الجزء الاول عن النظم البيئيه المائيه للمياه العذبه. النهارده بقى هنكمل الجزء الثاني اللي هنتكلم فيه عن النظم البيئيه للمياه المالحه. بس عايزين نعرف معلومه صغيره خالص قبل ما نبدا عن النظم المائيه للمياه المالحه، إن هي بيعيش فيها كائنات حية وأسماك متنوعة وشعاب مرجانية كتيرة جدا، أكتر بكتير من اللي بتعيش في المياه العذبة. معنى كده إن هي بتتسم بتنوع حيوي أكبر من النظم البيئية للمياه العذبة. ودي أول معلومة هنعرفها، يعني الشعب المرجانية والأسماك وكل الكائنات الحية اللي بتعيش في المياه المالحة أكتر بكتير من اللي بتعيش في المياه العذبة. طيب احنا عندنا النظم البيئية للمياه المالحة دي اللي هي زي ايه وايه وايه؟ هقول لكم دي اللي هي البحار والمحيطات والبحيرات المالحة. يبقى النظم البيئية للمياه المالحة اللي هي 3 حاجات عندنا: البحار والمحيطات والبحيرات المالحة. طيب اللي هي ايه بقى تحديدا؟ بنصنفها عندنا لكام حاجة؟ هقول لكم 3 حاجات. بنقول عليها نظام المنجروف، وكمان نظم الشعاب المرجانية، وكمان نظم الأراضي الرطبة المالحة. يعني احنا دلوقتي هنبدأ نتعرف على 3 حاجات، أولهم نظام المنجروف، وبعد كده نظم الشعاب المرجانية، بعد كده نظم الأراضي الرطبة المالحة. طيب نظام المنجروف ايه هو؟ هقول لك دي بتبقى عبارة عن أشجار، اللي هي الأشجار العادية اللي هي زي في الصورة كده، والشجيرات. الشجيرات دي اللي هي أقل منها في الطول، بتبقى قصيرة شوية، بنقول عليها شجيرات. يبقى بتضم ايه؟ أشجار وشجيرات. طيب بتنمو فين؟ يعني الأماكن اللي بتكون موجودة عندها فين؟ طيب بنلاقيها موجودة عند المناطق الساحلية، اللي هي المناطق اللي عند ساحل البحر. وكمان هنلاقيها موجودة عند الشواطئ الضحلة المحمية من حركات الأمواج، يعني الشواطئ اللي هي ما بتبقاش غويطة قوي، لا، وكمان بتكون محمية من حركة الأمواج، بنقول عليها الشواطئ الضحلة المحمية من حركات الأمواج. وكمان عند دلات الأنهار. ايه دلات الأنهار؟ أقول لكم زي الدلتا اللي موجودة عندنا في مصر. عندنا نهر النيل آخره موجود فيه دلتا، اللي هي ال7 اللي بتبقى عند البحر المتوسط دي، اهي دي الدلتا. هتلاقي لو رحت هناك كده هتلاقي في أشجار كتيرة جدا حوالين الدلتا. طيب وفين كمان؟ هقول لك على طول الخلجان والبحيرات الساحلية. الخلجان زي خليج العقبة، زي خليج السويس، دي بتكون موجود هناك برضو أشجار كتير وشجيرات كتير. يبقى نظام المنجروف بينمو فيه أشجار وشجيرات عند 3 أماكن أو 4 أماكن: المناطق الساحلية، المدارية وشبه المدارية، والشواطئ الضحلة المحمية من حركات الأمواج اللي هي مش غويطة قوي يعني، وكمان عند دلات الأنهار، وبتكون موجودة على طول الخلجان والبحيرات الساحلية. طيب يا سنة أولى إعدادي، دلوقتي احنا عايزين نعرف هي أكتر أماكن موجود فيها أشجار المنجروف، أو أكتر أماكن فيها مساحات المنجروف في العالم فين؟ أول حاجة لقينا موجودة رقم 1 في قارة آسيا. طيب رقم 2 مين؟ قارتنا احنا بقى، قارة إفريقيا. تاني واحدة هي قارة إفريقيا. طيب موجودة فين بقى في قارة إفريقيا؟ قال لك بتنتشر أشجار المنجروف في قارة إفريقيا بشكل أكتر بكتير على السواحل الغربية، يعني في غرب قارة إفريقيا عن الشرق. يعني هي موجودة في غرب قارة إفريقيا أكتر بكتير عن شرق قارة إفريقيا. هقول لك طيب إيه السبب؟ ممكن نعرف السبب؟ هقول لك هنا بقى بسبب كثرة النظم النهرية، يعني في أنهار كتيرة جدا في غرب القارة عن شرق القارة، وكمان زيادة كمية الأمطار. يعني المطر في غرب قارة إفريقيا أكتر بكتير من اللي بينزل في الشرق. يبقى احنا دلوقتي عرفنا إن أكتر مساحات للمنجروف في العالم موجودة في قارة آسيا، يجي بعدها على طول قارة إفريقيا. طيب موجودة في قارة إفريقيا بتنتشر بشكل أكبر في السواحل الغربية عن السواحل الشرقية. قلنا هنا بما تفسر. ليه؟ جاوبوا بقى. قلنا بسبب كثرة النظم النهرية، يعني في أنهار كتيرة جدا، وكمان زيادة كمية الأمطار، أمطار بتنزل كتيرة جدا في الغرب عن الشرق. طيب السؤال ده مهم قوي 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 فوق مما تتخيلوا. ممكن يقلب لي السؤال ويقول لي، يخليه ما النتائج، فيقول لي ما النتائج المترتبة على كثرة النظم النهرية وزيادة كمية الأمطار على السواحل الغربية الإفريقية. هنكتب هنا ايه؟ هنقول أدى إلى انتشار أشجار المنجروف على السواحل الغربية أكثر من السواحل الشرقية لقارة إفريقيا. طيب في الشرق بيكون موجود فين؟ يعني احنا قلنا هو موجود في الغرب أكتر من الشرق،
ماشي. طيب في الشرق موجود فين بالظبط؟ هقول لك موجود على سواحل البحر الأحمر وكمان سواحل جزيرة مدغشقر، ده اللي موجود في الشرق، يعني الأشجار اللي موجودة في الشرق من المنجروف. طب هي أشجار المنجروف دي ليها أهمية، هقول لكم ليها أهمية كبيرة جدا. أول حاجة لأن بيعيش فيها أسماك كتيرة قوي وقشريات ورخويات وطيور وزواحف وحشرات، كل دي حاجات بتعيش فيها. كل دي كائنات بحرية بتعيش فيها، زي أسماك، القشريات، الرخويات، وكمان الطيور والزواحف والحشرات. ده كمان بتعتبر محطة من المحطات اللي بتقف عندها الطيور المهاجرة. يعني ايه؟ هقول لكم الطيور بتهاجر من مكان لمكان، فلما بتيجي تقف وترتاح من الطريق اللي هي بتبقى رايحاه او المكان اللي هي بتهاجر ليه، بتبقى عايزه ترتاح شويه، فبتقف فين؟ بتقف على اشجار المنجروف، فبتعتبر محطه من محطات التي تقف عندها الطيور المهاجره. بتقف كده ترتاح وبعد كده تكمل تاني طير وتطير تاني. طيب ايه كمان اهميه اشجار المنجروف؟ كمان بتعمل اشجار المنجروف على حمايه الشواطئ من التآكل والتعريه. يعني ايه؟ يعني اشجار المنجروف دي بتكون موجوده على الشواطئ بتاعت البحار والمحيطات، فبتحميلي الشواطئ من ان يحصل لها تآكل، ان هي تتاكل. فبيحمل ايه؟ اشجار المنجروف بتحمي الشواطئ من التآكل والتعرية. كمان بتكون سبب في تنقية الهواء من الكربون، وبرضو بتعد منطقة لجذب السياح برضو بيجي من كل العالم علشان يشوفوا النظام ده والأشجار دي. يبقى تاني كده أهمية أشجار المنجروف إيه سنة أولى إعدادي؟ أول حاجة بيعيش فيها الأسماك والقشريات والرخويات والطيور والزواحف والحشرات. 2 بتعتبر محطة من المحطات التي تقف عندها الطيور المهاجرة. كمان بتعمل أشجار المنجروف على حماية الشواطئ من التآكل والتعرية. كمان بتعتبر واحدة من المناطق الجاذبة للنشاط السياحي، بتجذب السياح، وبرضه بتنقي الهواء من الكربون. دي أهمية أشجار المنجروف. طيب السنة أولى إعدادي دلوقتي احنا عندنا نظام المنجروف ده برضه بيتعرض للتدهور بسبب حاجتين، عوامل طبيعية وعوامل بشرية. طيب أول ما تلاقي عوامل طبيعية على طول هناخد التغيرات المناخية. التغيرات المناخية زي إيه؟ هقول لك بيحصل ارتفاع درجة حرارة عالية جدا ونقص في الأمطار، يعني درجة الحرارة بتكون مرتفعة قوي قوي، وكمان في نقص في الأمطار، يعني مفيش حياة. يبقى العوامل الطبيعية عندي بسبب التغيرات المناخية اللي هي إيه؟ ارتفاع درجة الحرارة ونقص الأمطار. طيب العوامل البشرية اللي الإنسان اللي داخل فيها بقى زي إيه؟ أقول لك زي الصيد الجائر. إيه الصيد الجائر؟ طب دي أشجار هيعملوا فيها إيه؟ أقول لك مش فيها حيوانات بتعيش هناك، بيفضلوا يصطادوا كل الحيوانات، صيد جائر. وكمان إزالة مساحات منها، بيزيلوا مساحات منها. هقول لك بيشيلوا مساحات كبيرة جدا منها لأغراض التنمية العمرانية والسياحية، عايزين يبنوا مكانها، يطلعوا فنادق، يطلعوا مدن عمرانية، فبيعملوا ايه؟ بيشيلوا مساحات كبيرة جدا منها لأغراض التنمية العمرانية والسياحية. يبقى العوامل البشرية زي الصيد الجائر وإزالة مساحات منها، والعوامل الطبيعية زي التغيرات المناخية اللي هي منها ارتفاع درجة الحرارة ونقص الأمطار. يبقى تاني حاجة هناخدها عندنا هي نظام الشعاب المرجانية. الشعاب المرجانية دي بتنمو حسب ظروف معينة، يعني هي كائنات بحرية، يعني بتكون موجودة في البحر، لكن مش نباتات، هي مش نباتات خالص، هي مجرد بس إفرازات لكائن بحري. الكائن البحري ده اسمه إيه؟ اسمه حيوان المرجان، هو اللي بيفرز لي الشعاب المرجانية دي، يعني هي إفرازات لكائن بحري اسمه المرجان. طيب بتكون موجودة في ظروف مناخية معينة، يعني مثلا المية الدافية وضوء الشمس الكافي، وتكون المية نظيفة وصافية تماما. كمان درجة الملوحة تكون ثابتة، والتيارات البحرية هادئة، يعني مش شديدة، تيارات بحرية هادية خالص. طيب بتكون موجودة فين؟ يعني المناطق اللي هي بتنتشر فيها، هقول لك موجودة على السواحل الشرقية لإفريقيا، موجودة هنا بقى في الساحل الشرقي اهو لأفريقيا. طيب يعني موجودة على السواحل الشرقية لقارة إفريقيا. وفين كمان؟ وسواحل جزر القمر ومدغشقر، وبرضه سواحل البحر الأحمر. فين بقى في البحر الأحمر؟ في مصر، هتلاقي في الغردقة، وهتلاقي في دهب، وهتلاقي في محمية رأس محمد. يبقى تاني، أين توجد الشعاب المرجانية؟ موجودة على السواحل الشرقية لإفريقيا، وموجودة في سواحل جزر القمر ومدغشقر، وموجودة في سواحل البحر الأحمر في مصر، خاصة فين؟ عندي في الغردقة
وفي دهب وفي محمية رأس محمد. وعاوزاكم تاخدوا بالكم من حاجة مهمة جدا، ان محمية رأس محمد دي ما فيهاش شعاب مرجانية بس، لا دي كمان فيها الأشجار بتاعة المنجروف. يعني محمية رأس محمد موجود فيها حاجتين، شعاب مرجانية وأشجار منجروف، يعني بتعتبر مكان فيه تنوع بيئي، فعشان كده بنقول عليها محمية تراث عالمي. محمية تراث عالمي. ايه هي؟ محمية رأس محمد. ليه؟ لأن بها شعاب مرجانية وأشجار منجروف. كمان يا سنة أولى إعدادي بتعتبر الشعاب المرجانية دي واحدة من مناطق اللي فيها تنوع بيولوجي. فين؟ في البحار والمحيطات، يعني فيها تنوع كبير جدا من الكائنات الحية، هتلاقي فيها تنوع كبير قوي. طيب الكلام ده بسبب ايه؟ احنا هنا حطينا سؤال وقلنا بما تفسر. ليه؟ قلنا لأنها توفر المأوى والغذاء للعديد من الكائنات الحية، يعني هتلاقي فيها غذاء وأماكن يقدروا يعيشوا فيها كتيرة جدا، فعشان كده هي بتعتبر أماكن للتنوع البيولوجي. ليه؟ لأنها توفر المأوى، يعني مكان يقدروا يعيشوا فيه، والغذاء للعديد من الكائنات الحية. احنا كده عرفنا ان الشعاب المرجانية دي منطقة فيها تنوع بيولوجي. طيب دلوقتي احنا عندنا الشعاب المرجانية أو نظم الشعاب المرجانية بيحصل فيه تهديد، يعني في مخاطر بتهدد الأماكن اللي زي دي. زي إيه؟ عندنا حاجات طبيعية وعندنا حاجات بشرية. الحاجات الطبيعية أو التهديدات الطبيعية على طول تيجي في دماغنا إيه؟ يجي في دماغنا التغيرات المناخية. حلو كده، يبقى التهديدات الطبيعية زي إيه؟ زي التغيرات المناخية. أما التهديدات البشرية زي إيه؟ هنلاقي عندنا زي التلوث، وكمان الأنشطة السياحية. السياح لما بيجوا بيفضلوا ينزلوا وفي حاجات بتترمي وفي حاجات بتحصل، فبيحصل هنا ايه؟ الأنشطة السياحية دي برضو بتبوظ الأماكن. وكمان الصيد بالمتفجرات. يعني ايه الصيد بالمتفجرات؟ الناس اللي بتصطاد ساعات بتاخد معاها متفجرات علشان الشبك ما يمسكش في الشعاب المرجانية اللي موجودة تحت، فبياخدوا متفجرات يفجروا المكان. هنا الصيد بالمتفجرات برضو من الحاجات اللي بتهدد نظم الشعاب المرجانية. وكمان ردم الشواطئ، بيردموا الشواطئ. يبقى احنا عندنا الشعاب المرجانية دي بتتعرض لمخاطر أو تهديدات، اللي هي ايه؟ عندنا تهديدات طبيعية مثل التغيرات المناخية، وتهديدات بشرية زي ايه؟ زي التلوث والأنشطة السياحية والصيد باستخدام المتفجرات وردم الشواطئ. كل ده بقى يا سنة أولى إعدادي بيؤدي إلى إيه؟ بيؤدي إلى تدمير الشعاب المرجانية. احنا خدنا إيه في نظام الشعاب المرجانية أولى إعدادي؟ نفتكر مع بعض. أول حاجة عرفنا إن الشعاب المرجانية دي لازم تنمو في ظروف معينة، زي إيه؟ زي المياه الدفيئة النظيفة الصافية، وكمان ضوء الشمس الكافي، ودرجة الملوحة الثابتة، والتيارات البحرية الهادئة. وعرفنا ان هي بتكون موجودة على السواحل الشرقية لإفريقيا وسواحل جزر القمر ومدغشقر، وكمان سواحل البحر الأحمر اللي موجودة في مصر. بس فين بالظبط في مصر؟ هنلاقي في الغردقة وفي دهب وفي محمية رأس محمد. ومحمية رأس محمد دي بنقول عليها فيها تنوع بيئي. ليه؟ لأن فيها شعاب مرجانية وأشجار منجروف، فبنقول عليها محمية تراث عالمي. وكمان خدنا وقلنا ان الشعاب المرجانية دي واحدة من مناطق التنوع البيولوجي. ليه؟ لأنها توفر المأوى والغذاء للعديد من الكائنات البحرية. وخدنا التهديدات الطبيعية والبشرية اللي بتهدد لي نظام الشعاب المرجانية. طيب تالت نظام عندنا اللي هو نظم الأراضي الرطبة المالحة. النظام دوت موجود فين؟ موجود في البحيرات الساحلية والمستنقعات الساحلية، وكمان حاجة اسمها السباخات. السباخات دي بقى، السباخات دي هي مسطحات ملحية، يعني مكان كده القشرة بتاعته عبارة عن ملح بس. طيب وتحتها بيكون التكوينات بتاعتها صلصال وطين، يبقى هي متكونة من صلصال وطين، والقشرة اللي فوق بس بتبقى ملح، بتبقى لونها أبيض. قالك بقى لو حطيت رجلك فيها هتلاقيها بتغرز. طيب تغرز قوي امتى؟ قالك لو منسوب المياه الجوفية فيها كتير، يعني لو المياه الجوفية اللي موجودة فيها كتير هتلاقي رجلك بتغرز قوي. طيب لو قليلة هتقولك لا مش قوي، هتلاقيها بتغرز بس بسيط. يبقى المقصود بالسباخات دي ايه؟ هي مسطحات ملحية، يعني قشرة كده، قشرة من الملح فوق تكوينات من الصلصال والطين. هي في الأصل من تحت فيها صلصال وطين، وفوقيها إيه؟ تغطى غالبا بقشور ملحية بيتحكم في منسوبها المياه الجوفية. يعني حسب المنسوب بتاع المياه الجوفية هتلاقي رجلك بتغرز قوي أو مش قوي. كمان النظم دي اللي هي نظم الأراضي الرطبة المالحة دي
بيكون موجود فيها سهول طينية. السهول الطينية دي بقى ساعدت على ايه؟ قالك ساعدت على نمو أعشاب بحرية، بقى في أعشاب بحرية. نمو الأعشاب البحرية دي أدى إلى ايه؟ هقولك أدى إلى إن البيئة دي بقت مناسبة لوجود الأسماك وسرطان البحر. يبقى تاني، نظم الأراضي الرطبة المالحة دي بقى في موجود فيها سهول طينية، موجود فيها سهول طينية سنة أولى إعدادي. ساعدت على إيه؟ ساعدت على نمو أعشاب بحرية، وده أدى إلى إن جعلها بيئة مناسبة لوجود الأسماك وسرطان البحر، بقوا بيعيشوا في الأماكن دي. يعني السهول الطينية ساعدت على نمو أعشاب بحرية، وأدى ذلك إلى إن هي بقت بيئة مناسبة لوجود الأسماك وسرطان البحر. مش بس كده، ده كمان بتمثل النظم الأراضي الرطبة دي بتمثل مأوى لعديد من الطيور المستوطنة والمهاجرة. يعني الطيور اللي هي بتبقى بتهاجر من مكان لمكان، وكمان الطيور اللي هي مستوطنة يعني قاعدة فيها. يبقى تاني النقطة دي عشان مهمة، احنا دلوقتي عرفنا ان نظم الأراضي الرطبة المالحة دي موجود فيها حاجتين. أول حاجة سهول طينية ساعدت على نمو أعشاب بحرية، فساعدت على ايه؟ أصبحت إن هي بقت بيئة مناسبة لوجود الأسماك وسرطان البحر. كمان هي بيئة تعتبر مأوى للطيور المهاجرة والمستوطنة، يعني الطيور اللي بتهاجر من مكان لمكان، أو المستوطنة يعني اللي هي قاعدة. طيب دلوقتي احنا عايزين نعرف فين أماكنها، يعني بتكون موجودة فين بالظبط. مناطق انتشارها هنلاقيها موجودة عند السواحل الغربية والسواحل الشرقية للقارة، يعني بقت موجودة هنا وموجودة هنا في السواحل الغربية والسواحل الشرقية لقارة إفريقيا. كمان موجودة على سواحل شمال دلتا النيل اللي موجودة في مصر، عند البحيرات الساحلية اللي هي موجودة في الشمال زي بحيرة المنزلة، وكمان موجودة في وسط ساحل شمال سيناء. طيب فين بالظبط عند ساحل شمال سيناء؟ هقولك عند بحيرة اسمها بحيرة البردويل. يبقى احنا كده المناطق المنتشر فيها الأراضي الرطبة المالحة 3، السواحل الغربية والسواحل الشرقية لقارة إفريقيا، وموجودة في مصر فين؟ فعند حاجتين، في سواحل شمال الدلتا اللي هي عند النيل بتاعنا، عند فين؟ عند البحيرات الساحلية زي بحيرة المنزلة، وموجودة في وسط ساحل شمال سيناء عند بحيرة البردويل. طيب هو نظم الأراضي الرطبة المالحة دي فيها محميات طبيعية؟ فيها. فين؟ أقولك زي المحمية الوطنية لحوض أرقين، فين؟ في موريتانيا، ودي اللي قالت عليها منظمة اليونسكو تعتبر منطقة تراث عالمي. طيب في تاني؟ في موجود في مصر بقى، زي محمية زرانيق والبردويل موجودين في مصر. يبقى احنا عندنا في محميات طبيعية تبع الأراضي الرطبة المالحة. فين؟ عندك محمية حوض أرقين اللي موجودة في موريتانيا، اللي صنفتها منظمة اليونسكو كمنطقة تراث عالمي، وعندي محميتين، محمية الزرانيق والبردويل اللي موجودة في مصر. يبقى احنا كده خلصنا ال3 أنظمة. اللي باقي عندنا ايه؟ عندنا الجهود الإفريقية والمصرية للحفاظ على النظم البيئية والتنوع البيولوجي. دلوقتي أفريقيا ومصر عملوا شوية جهود علشان يحافظوا على النظام البيئي ده وكمان التنوع البيولوجي ده. ايه بقى هي الجهود دي؟ بالأول تعالوا نبدأ بالجهود اللي عملتها إفريقيا، يعني الجهود اللي اتعملت على المستوى الإفريقي. 5 حاجات. أول حاجة، عملوا تأسيس الصندوق الإفريقي في 2014. طيب بما تفسر ليه؟ قالك لمساعدة الدول الإفريقية لمواجهة مشكلة التغيرات المناخية. عايزين نظبط موضوع التغيرات المناخية ده، فعملوا تأسيس صندوق الإفريقي في 2014 لمساعدة الدول الإفريقية لمواجهة مشكلة التغيرات المناخية. تاني حاجة عملوا أجندة. إيه الأجندة دي؟ قالك دي أجندة اللي احنا عاوزين نشوف فيها أفريقيا، يعني دي أفريقيا التي نريدها. إعداد أجندة 2063 أفريقيا التي نريدها. إيه هدفها دي؟ قالك تحقيق الاستدامة والتكيف مع الظروف المناخية. إزاي هتعملوا ده؟ قالك عن طريق الإدارة المستدامة للموارد، وكمان الحفاظ على النظم البيئية. يبقى تاني، إعداد أجندة 2063 سموها إيه؟ إفريقيا التي نريدها. دي أفريقيا اللي احنا عاوزينها. إيه هدفها الأجندة دي؟ قالك تحقيق الاستدامة والتكيف مع الظروف المناخية. هتعملوها إزاي أو عن طريق إيه؟ قالك عن طريق الإدارة المستدامة للموارد والحفاظ على النظم البيئية. أما بعد كده عملوا مبادرتين. أول مبادرة اسمها إفريقيا لاستعادة المناظر الطبيعية للغابات،
ايه قصتها دي؟ قالك دي بتلتزم بيها 27 دولة، 27 دولة افريقية بتلتزم بيها باستعادة الغابات المتدهورة. يعني عايزين نظبط تاني الغابات اللي هي تدهورت، حالتها باظت خالص. اسمها ايه المبادرة؟ افريقيا لاستعادة المناظر الطبيعية للغابات، التزمت بيها 27 دولة افريقية باستعادة الغابات المتدهورة. طيب المبادرة التانية دي مهمة قوي، المبادرة دي اسمها الشبكات الشمسية الصغيرة لتوليد الكهرباء في افريقيا. مين اللي اطلقتها؟ اطلقتها الامم المتحدة الانمائي. طيب ايه هدفها؟ قالك للتوسع في الحصول على الطاقة الخضراء حتى عام 2030. يبقى تاني مبادرة عندي اسمها مبادرة الشبكات الشمسية الصغيرة لتوليد الكهرباء في افريقيا. مين اللي اطلقتها يا اولى اعدادي؟ مين؟ الامم المتحدة، برنامج الامم المتحدة الانمائي. هدفها ايه؟ قالك التوسع في الحصول على الطاقة الخضراء حتى عام 2030. آخر نقطة أو النقطة الخامسة على المستوى الإفريقي هي الاستفادة من التكنولوجيا الحديثة في مواجهة إيه؟ في مواجهة التغير المناخي والحفاظ على التنوع البيولوجي. يبقى خامس نقطة هي الاستفادة من التكنولوجيا الحديثة في مواجهة التغير المناخي والحفاظ على التنوع البيولوجي. يبقى احنا كده خدنا في الجهود الأفريقية 5 نقط. تأسيس الصندوق الإفريقي، والسؤال ده مهم جدا وبيجي في الامتحان على طول. ليه أسسنا الصندوق الإفريقي في 2014؟ قلنا لمساعدة الدول الإفريقية لمواجهة مشكلة التغيرات المناخية. ارجعوا لها، هي في الصفحة اللي قبل دي. وعملنا أجندة ل 2063 اسمها إفريقيا التي نريدها. هدفها إيه؟ تحقيق الاستدامة والتكيف مع الظروف المناخية. عن طريق إيه يا أولى إعدادي؟ عن طريق الإدارة المستدامة للموارد والحفاظ على النظم البيئية. وكمان عملنا مبادرتين، مبادرة إفريقيا لاستعادة المناظر الطبيعية للغابات، التزمت بيها 27 دولة إفريقية باستعادة الغابات المتدهورة. أما المبادرة التانية دي اللي أطلقتها برنامج الأمم المتحدة الإنمائي، اسمها إيه؟ اسمها الشبكات الشمسية الصغيرة لتوليد الكهرباء في إفريقيا للتوسع في الحصول على الطاقة الخضراء حتى عام 2030. آخر حاجة الاستفادة من التكنولوجيا الحديثة لمواجهة إيه؟ حاجتين، التغير المناخي والحفاظ على التنوع البيولوجي. طيب دلوقتي بقى عايزين ناخد الجهود اللي حصلت على مستوى مصر. طيب دور مصر هنا بقى في إيه؟ في 4 نقط. أول نقطة، مصر بدأت تشارك في جميع المؤتمرات الإفريقية والدولية. طيب تاني حاجة، بدأت تصدر قوانين لحماية المحميات الطبيعية. تالت حاجة، أطلقت رؤية مصر 2030. دي هدفها إيه؟ قالك لتحقيق أهداف التنمية المستدامة. آخر حاجة ودي أهمهم، تنفيذ العديد من المشروعات لمواجهة التغيير المناخي، فعملت كذا نقطة محتاجين نعرفها. إيه بقى المشروعات اللي عملتها لمواجهة التغيير المناخي؟ 3 نقط. أول حاجة التوسع في إنتاج الطاقة النظيفة لتجنب انبعاثات ثاني أكسيد الكربون، بدأت تهتم بأن هي تنتج الطاقة النظيفة علشان نتجنب انبعاثات ثاني أكسيد الكربون. 2 تطوير وتطهير بحيرات الساحل الشمالي، بدأنا نطور ونطهر كل البحيرات اللي موجودة في الساحل الشمالي عندنا. 3 حاجة أعلنت عن عدد من المدن الصديقة للبيئة، زي إيه؟ زي مدينة العالمين الجديدة والجلالة الجديدة والعاصمة الإدارية الجديدة. يبقى على مستوى مصر كان في جهود، هم 4. رقم 1 المشاركة في جميع المؤتمرات الإفريقية والدولية. 2 إصدار قوانين لحماية المحميات الطبيعية. 3 إطلاق رؤية مصر 2030 لتحقيق أهداف التنمية المستدامة. 4 تنفيذ العديد من المشروعات لمواجهة التغيير المناخي، فعملت 3 حاجات، التوسع في إنتاج الطاقة النظيفة لتجنب انبعاثات ثاني أكسيد الكربون، وتطوير وتطهير البحيرات الساحل الشمالي، وإعلان عن عدد من المدن اللي هي صديقة للبيئة زي مدينة العالمين الجديدة، الجلالة الجديدة، والعاصمة الإدارية الجديدة. وبكده سنة أولى إعدادي نكون خلصنا الدرس الثالث من الوحدة الثالثة. استنوا بقى الوحدة الرابعة إن شاء الله، فيها آخر درسين في المنهج.